بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو الإسعافات الأولية وتعريف لابوات دو فارماسي، صندوق الصيدلية. صندوق الصيدلية يحتوي، وهذا هو الصندوق تاع الصيدلية. ماذا بينا الصندوق هذا تاع الصيدلية يكون في المنازل، يكون في السيارات، يكون في وسائل النقل الكل، يكون في الدكاكين، تكون في المحلات، تكون في المؤسسات، تكون في الأماكن الكل. سي اون بواط، سي اون بتيت بواط دو فارماسي، ولكن ضرورية في كل الأماكن لأننا نسحقوها. ماهوش يعني مثلا كان واحد يتجرح، ولا واحد يرعف، ولا واحد يطيح، ولا واحد تجرى له حادث نبقوا نتفرجوا عليه ولا نطلبوا فيه كانش طبه ولا جو سي با. افيك لا بواط فارماسي رايحين او موان نعدوا له لو برومي سوان. هذه لا بواط فارماسي كي كوت با شير. دوك نحلوها ونعرفوا لكم واش فيها. هذه لا بواط دو فارماسي. غون ستيريل، هذه غون ستيريل، فوالا غون ستيريل نيميرو 8. هذه قفاز معقم. هذا سيتان كوتون هيدروفيل، هذا قطن رايح القطن هذا نسحقوه ثاني كيف نسحقوه. هذه سيد لا بيتادين اون كا بونسمون ولا كاسان انتيسيبتيك نسحقوه على الجراح. هذا سي ليوزين ميركوركروم، هذا ميركوركروم ها هو، ما فيش الالكول، ما فيش الالكول، ونكاتنا على الجرح وكذا نسحقوها. هذا سي الالكول شيرجيكال، الالكول شيرجيكال بلو نسحقوه. الالكول شيرجيكال بلو نقدروا نضربوا به ابره، نقدروا نسحقوه اوسي. هذه سيتون ترمومتر نيميريك، هاي ترمومتر نيميريك نقدروا اون كا نكونوا في الصفر ولا جو سي با هكا في الدار ولا كذا، نحبوا نهزوا درجة الحرارة شخص ما تكون درجة الحرارة مرتفعة عليه، نقدروا نهزوا له درجة الحرارة بالترمومتر نيميريك. هذه سيتون بوند اغاز سامبل، هاي بوند اغاز سامبل نسحقوها ثانا الضمادات. هذه بوند دو فيلبو، اون كا دو كونتيزيون واحد طاح ولا كذا نقدروا نعملوا له البوند دو فيلبو. هذه بوند الاستيك. هذه سي دو سبارادرا، هاهي دو سبارادرا نسحقوها ثانا اون كان عندو فاسما ولا كذا نسحقوا السبارادرا. هذا سوبر دو غون نون سيري، هذه سون سورينغ اون كان نضربو بها اون انجيكسيون. السيد اللي هاز ابره نتاعو بوصفه طبيه وكذا نقدروا نعدولو الانجيكسيون نتاعو نورمال. هذا سيتان كارو نقدروا اون كا نحكمو به العرق، اون كا واحد عنده نزيف في خارجي كالكو بار ولا كذا نقدروا نعدولو الكارو هذا. ولا واحد يعضو مثلا سكوربيون، ثعب، عقرب ولا ثعبان، صدير ثم نقدروا نعدولو لو كارو. هذوما لي تيوب بور لي زاناليز، اون سي جامي يطلبوا علينا اناليز ولا كذا نقدروا نعدولو لو تيوب ايميدياتمون. هذا السيزو اونكا نقدروا نقصولو بهم مثلا القش نتاعو ثيابو اونكا اكسيدان، ولا نحبوا نحلوا له تريكويه ولا نخدموا به السيزو هذا نسحقوه ثانا. هذه سي باراستامول، سي باراستامول اونكا عنده الدولور في لا تيت تاعو، دو مو دو تيت ولا فيبريل سخانه ولا كذا نعطوه وحده باراستامول. هذوما دي كومبريس سامبل نون ستيريل. وهذا سي دي بودر جينيرالمون نعدوهم لي زيسكار، نعدوهم لي زيسكار، نعدوهم لي برولور، نعدوهم لي بلي، سي ان بودر هذا.
وهذه تولغرا اون كا حريق، اون كا يكون كاين بريلور ولا كذا نعدلو له الحريق. جينيرالمون الحريق نعدلو له بونسمون، نعدلو له التولغرا، نعدلو نظفولو شويه كيما قلنا اون كا حريق نعقبوه للعين اليد نتاعو ولا الرجل نتاعو ولا كذا، نديرو فروا، ومن بعد ما نعقبوها للعين نعدلو شويه سيروم صالي في الجرح نتاعو، سيروم المالح ولا لو دو صوديوم، ومن بعد نعدلو كعبه تولغرا، ومن بعد نعدلو بوندا غاز فوق منها، او عندنا الكومبريس نقدروا نعدلو كومبريس، وبعد الكومبريس بوندا غاز، ومن بعد ندوه للمستشفى. اون كا يكون عنده نزيف في لابو نتاعو، اون كا مضروب مثلا على ذراعه طاحت عليه حاجه ولا رجل ولا كذا، مثلا مضروب منه عنده سينيمون، نقدروا نعدلوا الكارو هنا، نطلعوا بشويه على الجرح ونعدلوا الكارو، فوالا، ونكتبوا لا دات نتاع الكارو وقتها عدلنا الكارو، باش ما نخلوش مده كبيره الكارو، وين يوصل لي زيرجونس ينحوا له الكارو، خاطر كي ننسوا الكارو في المكان هنا مثلا يقدر يعد لنا نيكروز، من بعد تزرق ايدينا ولا تعد لنا دي كومبليكاسيون. نحبسوا الكارو، نعدلوا الكارو باش السينيما ينقص من هنا، ونطوندون يوصل لي زيرجونس ينحوا له الكارو هذا. قلنا الكارو ثاني اون كا واحد يكون معذور، مثلا يعضو ثعبان ولا يعضو سكوربيون ولا كذا، يعدل الكارو. كذلك اون كا دو مو دو تيت قلنا يعدل الباراستامول، اون كا دو كونتيزيون يقدر يعدل بونداج افيك الاستيك، هذه بوند بالبو افيك ان بو دو كوتون افيك ان بو دالكول، ويروح يشوفوا طبيب. اون كا مثلا عدل ايبيستاكسيس تدير رعف ولا كذا، يقدر يعدل ماس صغيره هكا، فوالا ماس صغيره، ماس صغيره، فوالا ماس صغيره، هاهي يكوبي من هنا ماس صغيره، يدور كيما هكا ويدخلها في لينارين نتاعو، يدخلها في البلاصه اللي يجري منها الدم، كان يجري الدم من هنا يدخلها منه، كان يجري الدم من هنا يجري منها الدم، يجري من هنا يعدلها من هنا، ويطلع لي زيرجونس باش يشوفوا الطبيب ويعطيه الدواء. اون كا سادير لابواط هذه اون جينيرال الي تري نيسيسير في الديار، في المحلات، في وسائل النقل، في اي مكان باهي يطرون دي سيرفيس لابواط هذه. وش هي المكان تاعها؟ لازم يكون بعيد على الاولاد الصغار. ننصح يعني اولياء العائلات وكذا يهربوا لي بواط دو فارماسي على الاولاد الصغار، خاطر الاولاد الصغار ما يعرفوش، ما يفرقوش هذا دواء ولا حلوى ولا كذا، دونك يبعدوهم، يحطوهم بلاصه عاليه على الاولاد الصغار ولا يحطوهم في مكان ويقفلوا لي بالمفتاح. نتمنى أن ينال إعجابكم هذا الدرس، لا تنسونا بالجيم واقتراحاتكم والكومنتير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.